السلام عليكم ورحمة الله مستمعينا الكرام ومتتبعي صفحة أثاث مستقبل العلمة. كما عودناكم وكالعادة كل يوم فيديو جديد وكل يوم طلبيات جديدة. قبل ما نبداو نعرضوا عليكم الطلبيات، حبيت نرجع الشكر لجميع الزبائن اللي راهم يعيطوا لي. ليش ما يشريش؟ يعيط لي يقول لي الخدمة تاعك ما شاء الله، الخدمة تاعك راهي تحفة، الخدمة تاعك راهي نظيفة. نقول لهم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. وهذا الشيء ماهوش مزية من عندي، هذا واجب راني نقوم به، ماهوش مزية، مش مدير فيك مزية، انا هذا راه واجب نقوم به. انت قاعد في دارك وبعيد عليا بواحد كيما نقولوها، هذا من تنس وهذا من الغزوات وفي الحدود مع المروك. انت قاعد في دارك ودير فيها الثقة وتشري عليا الصالون ب 17 مليون و900 وزيد له حق ال transport، يعني احنا ال transport نديرو بسعر رمزي. المهم احنا نقولوا صالون 17 مليون و900، وقاعد في دارك ومدير فيا الثقة ونوصل لك سلعه وتلقاها كيما هكذا وتشكرني. هذا راه واجب عليا، ماهيش مزية، هذه ماهيش مزية طول. واش حبيت نقول لكم؟ نقول لكم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم على التشجيع تاعكم. يعني كل ما يكون تعليق ايجابي وكل ما يكون تشجيع من عندكم نمد الشيء اللي نقدر عليه ويكون نصيب نمد فوق الطاقة تاعي. يعني الحمد لله الخدمة راني نخدم فوق الطاقة تاعي، والله غير des fois نخدموا من 8 ل 12 تاع الليل غير على جالكم، صدقوني غير ديما هكذا. والحمد لله كما نقولوها من جد وجد كما نقولوها. نبداو نعرضوا عليكم الطلبيات تاع الزبائن تاعنا. كما قلت لكم هذه طلبية تاع خونا عبد الرحمن من ولاية شلف مدينة تنس. demandانا في الموديل غوتشي confort، موديل غوتشي العملاق هذا، موديل غوتشي الاصلي للظهر تاعو المعمر، الخدمة تاعو pliage capitonnage à main، la finition تاعو كما راكم تشوفوا، les pieds تاعو كما تشوفوا فيها étoile avant arrière. الخدمة لازم نشوفوا الخدمة، رانا كل يوم عندنا متتبعين جدد. الخدمة تاعنا رانا نخدموا carcasse bois rouge، éponge D 30 وسبته و ressort. كما راكم تشوفوا الصفحة تاعنا تاع اليوتيوب راهي كل يوم الحمد لله كل يوم تزيد. وانا في خلقي في حياتي من هذه الفيديوهات اللي قلت لكم ديروا لي partage ولا ديروا لي explore كما يقولوها ولا دعم، ولا الحمد لله طلعت وحدها. هذا كامل فضل ربي، فضل التشجيع تاعكم وفضل ربي من فوق. زيدوا لكم tissu، عد ديما نعرض لكم ال tissu بتعرف الموديل تاعك بها مخدوم، وكما نقول الصالون تاعك بها مخدوم. هذا خدمناه بالمالكوم numéro 17. اللي باغي يخدم بال bleu gauloise ما تتخلط عليه الامور ما والو، يقول لي مالكوم numéro 17. هذا غوتشي numéro 1، هذا الموديل سميناه غوتشي numéro 1. نروحو نزيدو نعرضوا عليكم ثاني موديل غوتشي numéro 1 تاع خونا مغترب من فرنسا. الصالون هذا يروح للغزوات ولاية تلمسان الحدود مع المغرب. كما راكم تشوفوا الناس راهي دايرة فينا الثقة، حتى هذا كما السيد هذا وفي فرنسا ما جانا ما شقى ما شاف، دار فينا الثقة، وحنا لازم نكونوا عند حسن ظنه فينا، يعني حسن الثقة اللي دارها فينا. كما راكم تشوفوا خدمنا له ثاني موديل غوتشي ال confort، موديل غوتشي الاصلي اللي السعر تاعو 17 مليون و900 في ال sept places، ال six places 14 مليون و900. الخدمة و la finition والاتقان تاعو ما شاء الله، ال carcasse تاعو bois rouge، éponge D 30 السبته وال ressort. كما عرضت عليكم ثاني البارح الموديل غوتشي هذا ثاني تاع الاخ تاعنا ثاني من فرنسا. demandانا ثاني في الموديل غوتشي هذا numéro 1 في ال tissu galaxy، هذا tissu galaxy beige. وشنو هذا غوتشي هذا الحر الاصلي اللي الظهر تاعو المعمر، carcasse تاعو bois rouge، éponge D 30. كما راكم تشوفوا الحمد لله الناس دايرين فينا ثقة وتعرض دير من عندنا طلبيات والحمد لله. نروح لكم الطلبيات تاع ولاية بسكره. هذه تاع خونا جمال من ولاية بسكره. demandانا في الموديل بيلوت 3، موديل بيلوت 3 هذا كما راكم تشوفوا فيه موديل اصلي، موديل حر مجمول متقون متحوف لاقصى درجه. يعني هذا ماهوش ندير فيكم مزية، هذا راهو واجب عليا. راح تمد كيما الصالون هذا 14 مليون و500، راح تمد 14 مليون و500، ماكش راح تمد التراب. pourtant راني مهبط لكم حتى لزوج ملايين ثلاثة في الصالونات، يعني راكم تشوفوا فرق الاسعار اللي عندي وشوفوا الخدمة و la finition. مهبط لكم كيما نقولوا في الاسعار شي كبير، شوف la finition شوف الخدمة. باش قال كيما الصالون كيما هذا تلقاه عندي انا هابط بزوج ملايين وتلقى فيه défautات من المستحيلات السبعة. نخدم لك خدمة نقية ونظيفه و premier choix وهابط بزوج ملايين ثلاثة، فرق الاسعار عن الناس الاخرين. نروح لكم ال tissu اللي خادمين به هذا بارما numéro 3، هذا بارما وهذه رقم 3. اللي حاب يخدم بال tissu هذا وال couleur هذه في اي صالون ما يهمنيش، ماشي شرط بيلوط نعرض عليك ال tissu هذا تخدم بهذا. هذا ال tissu تخدم به واش حبيت، اللوزه البيلوت شيستر اللي بغيت. نروحوكم للطلبيه خاوتنا من ولاية باتنا. هادو خاوتنا ولاية باتنا داروا عندنا زوج طلبيات، داروا عندنا موديل. لوزا 5 places و pilote 5 places. راني نلاحظ في التعليقات، كل ما نحط فيديو يعلقوا يقولوا لي طلبية تاع ولاية باتنا راهي طولت، الطلبيه تاع ولاية باتنا راهي طولت. انا حبيت نقول لكم بلي طلبية تاع لوزا راهي واجدة، عندها واحد 3 jours ولا ما عرضناهاش، لخاطر الكتان تاع modèle pilote هذا وين دخل، كيما نقولوها غدوه ان شاء الله تلقاو pilote تاعكم واجد. الكتان اللي نخدموا به ال pilote كان ناقص، كيما نقولوها كان ما كانش في السوق، هذا وين دخل رانا نخدموا، لخاطر تعرفوني نخدم لكم غير سلعه première وكتان première. كاين contrefaçon تاعهم بصح ما نخدملكش به. انا نخدم كي نقول لك مثلا هذا خدموا بال Chopert numéro 2، كتان premier choix، يعني خادم لك بالقماش premier choix. هذا Chopert numéro 2 كيما راك تشوف فيه، ها هو Chopert تاعك. وتاع les demandes تاع ال pilote راهو موديل اخر و tissu اخر، هذاك غدوه نعرض لكم مع ال tissu تاعو باش تعرفوا اثاث مستقبل العلمة راهي ثقة وامانه ومصداقيه 2000%. هذه هي الطلبيه تاع اليوم، انتظرونا في طلبيات جديدة عن قريب ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.